الآية الكريمة وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. نعم. والجد جد ربنا يعني عظمته وسلطانه. الجد العظمة والسلطان الملك. طب والجد؟ لا، الجد يعني الاجتهاد يجد في الأمر، يعني يعجل فيه ويبذل جهده. الجد أيضا الحظ والبخت يعتبر، حظه جده، نصيب أيضا الجد. يقول تعالى جدك، تعالى جدك عظمتك وسلطانك. يعني الرجل السيف أصدق إنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب. هذا الجد ضد الهزل، ضد الهزل. تشكيل بسيط يؤدي إلى تغير الدلالة بشكل كامل. طبعا. جد وجد. طبعا. نعم. طبعا الهاء لاحظها في وأنه تعالى أيضا للشأن، ويؤتى بها للتفخيم والتعظيم. صحيح. طب للتذكرة كيف نعرف الشأن، ضمير الشأن؟ يعني الشأن هذا ذكرنا أكثر من مرة، هو لا يعود على شيء معين. يعني احنا عندنا ضمير شخص يعود على مذكور قبل يعني أي شيء. الشأن هذا يعود يخبر أو يفسر بجملة، وهذه الجملة يعني الأمر، ما الأمر تخبر، ما الشأن كذا، فتخبر عنها بشيء يعني عام الجملة. هذا يسمى أيضا كما ذكرنا أكثر من مرة ضمير القصة. نعم. القصة الشأن، فأنه هذا ضمير الشأن طبعا يؤدى بالتفخيم. والجد أيضا للتعظيم، دلالة على عظمة. فإذا تعالى الله، تعالت عظمته وتعالى قدره وسلطانه عن أن يتخذ الصاحب والولد. تعالى عن ذلك، هو أعلى من ذلك، أن يتخذ صاحبة أو ولد. نعم. وقال ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، لم يقل مثلا لم يتخذ ولدا كما جاء في سورة الإسراء مثلا بهذا التركيب. هو ما في الغالب تقال للرد على قول، أنت قلت كل ما قلت. في الأصل في الأكثر ما. أيوة. في الرد يقولون في الرد على دعوة القدامى، في الرد على دعوة لم أقل مثلا أنت قلت كذا، يقول ما قلت ما قلت لم أقل. لا، ليس بالضرورة أن تكون من باب الإخبار، يعني أن تخبره أن لم أفعل أن كذا، يعني هكذا، وليس ردا على قائل، ليس بالضرورة. سبحان الله. نعم. ولذلك هم قالوا لم يفعل هو نفي لفعل، بينما ما فعل قال نفي لقد فعل. مرة ثانية، لا، لم يفعل نفي لفعل. تنفي فعل. نعم. حضر تقول لم يحضر. سليم. لا، ما حضر نفي لقد فعل، يعني التوكيد كأنما جواب قسم. تمام. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر. ما قالوا ولقد قالوا في مقابلها. هنا ما اتخذ يعني ضد مثلا خارج القرآن بأنه قد اتخذ صاحبة وولدا. هكذا هم يعني قالوا هذا فردوا بهذا. نعم. فبينما لم يتخذ قد يكون من باب الإخبار أو التعليم، يعني علمه أو خبره. يعني ربنا قال تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا. يعلم تبارك. نعم. ولم يكن له شريك في الملك. هذا من باب التعليم، ليس ردا على قائل. يعني ليس في السياق أن هناك من قال ورد عليه، وإنما تعليم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده بصفات ربنا. يخبرنا إخبار الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، هكذا. نعم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا بإسراء. ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. هكذا. نعم. بينما تلاحظ لما
لما قال في محاجته للمشركين بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وإنهم لكاذبون. هم يقولون اتخذ الله ولد، ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، لأنهم كانوا يقولون شرك مشركين. سليم. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصف. حضرت وإن منهم لاحظ شوف كيف تستعمل ما، هناك استعمل ما اتخذ الله من ولد لما رد على المشركين وقولهم قال ما اتخذ الله من ولد. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. نعم. ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله. لاحظ يقولون هو من عند الله، فكيف رد عليهم وما هو من عند الله؟ يرد عليهم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. رد. فمعناه لما قال هنا يعني ما اتخذ، يعني رد على أن هناك من يقول منهم ويقول بتأكيد نفي التأكيد الذي يقال هذا، فهو نفى قولهم ورد عليهم. إنما لم يتخذ تأتي في معرض الكلام على الإخبار التعليم. جميل. وبعدين نلاحظ هو قال ما اتخذ صاحبة ولا ولدا جاء بلا، ما قال ما اتخذ صاحبة وولدا. يعني حتى ينفي الأمر على سبيل الجمع والإفراد. يعني هو لو قال لم يدل عليها من اتخذ صاحبة وولدا، محتمل أنه لم يتخذهما لكن اتخذ أحدهما. الله أكبر. تحتمل احتمال، لأن احتمال تعبير احتمالي، يحتمل أنه لم يتخذ لا صاحبة ولا ولد لم يتخذهما وإنما اتخذ واحدا منهما. يحتمل أن يكون اتخذ الصاحبة أو ولد والعياذ بالله. يعني لما قال ولد طبعا يعني ينفي كلا على حدة، على حدة، لا على سبيل الجمع وعلى سبيل الإفراد. جميل. سبحان الله. ما اتخذ صاحبة نفى أن يتخذ صاحبة ولا ونفى الولد أيضا. ونفى الولد. وقدم الصاحبة على الولد لأن الولد إنما يأتي من الصاحبة. لماذا لم يقل وأن سفيهنا كان يقول على الله شططا؟ الحقيقة يعني التعبير القرآني أدل على عظم القول ونكارته من هذا القول من جهتين حقيقة. الأولى جاء بضمير الشأن مع أن قلت وأن سفيهنا، مو قلت هكذا؟ صحيح. وأن سفيهنا كان يقول. ليس فيها ضمير شأن. هذا أقوى من ضمير الشأن. جاءت بأن ضمير الشأن أي الأقوى؟ أنه مو هكذا؟ أنه صحيح. يعني ضمير الشأن دل على الأمر عظيم، هو يؤتى بضمير الشأن في مواطن التفخيم والتعظيم. نعم. هذا واحد. والأمر الآخر الضمير المستتر في كان، هي الآية وأنه كان يقول سفيهنا. نعم. مو هكذا؟ صحيح. وأنه كان أيضا فيها ضمير شأن، صار ضميرين شأن. في كان صار في أنه واحد. نعم. كان يقول سفيهنا أيضا فيها ضمير الشأن مستتر. كيف نفهمه؟ أين اسم كان؟ سفيهنا ضمير محذوف. مستتر ليس محذوف، مستتر. طيب هذا ضمير شأن على من يعود؟ مش كان سفيهنا يقول. يعني أنت تعتقد أن السفيه هو يعني تعتقد أن السفيه اسم كان متأخر. يعني وهكذا. نعم. ويقول خبرها ويقول خبرها صحيح وهكذا متقدم. نعم. يعني كان سفيهنا يقول على الله شططا. يعني ترى أنه سفيهنا هو اسم كان ويقول هو خبرها متقدم، باعتبار خبر كان قد يتقدم. نعم. لكن هذا التخريج ممنوع في النحو. الله أكبر. يقول لي لماذا؟ لما؟ يعني هذا لا يصح. من هذا يبدو لكثير من الناس هكذا. صح. لما لا يصح؟ سؤال حقيقة، سؤال جيد. بارك الله فيك. سؤال جيد. الله يكرمك. لاحظ لو قلنا بهذا القول. نعم. يعني لو كما تفضلت أن سفيهنا كان سفيهنا. راح يكون هي اسم كان ويقول خبرها متقدم.
مو هكذا؟ صحيح. لاحظ الآية، شوف كيف يقول خبرها. سفيهنا طبعا اسم كان معناه معمول لكان، صح ولا لا؟ سليم. ويقول خبرها. سليم. يعني الآن صار خبرها واسمها. نعم. صح؟ سليم. على الله معمول ليقول، يقول على الله، يقول على الله شططا. نعم. مو هكذا؟ صحيح. على الله شططا معمول ليقول، يقول على الله شططا. سليم. سفيهنا وقعت بالنص. صح. هذا أجنبي بين العامل والمعمول. سليم. أجنبي بين العامل والمعمول، لأن سفيهنا معمول كان. سليم. اسم كان هو متعلق بكان. معمول طبعا. معمول لكان. وعلى الله شطط معمول يقول. إذا الآن أنت فصلت بين العامل والمعمول بأجنبي. لا يجوز. لا، إما ممنوع أو ضعيف قطعا. الله إما أكبر. ممنوع من يمنع ومن يكون ضعيف. طب والتخريج يكون أن اسم كان ضمير الشأن مستتر. تقديره ماذا؟ هو ضمير الشأن هو كان هو يقول. الآن أصبح عندنا ضميرين الشأن. بس هو يعود على سفيه، على سفيه. لا يعود على سفيه. ضمير الشأن لا يعود على مفرد. الله. يعود لا، يفسر بجملة. بجملة. طبعا هاي قاعدة. ضمير الشأن لا يعود على شيء معين، وإنما يفسر بجملة. نعم. فإذا صار عندنا ضميرين شأن في الآية الكريمة. مع أنه ومع كان. ضميرين شأن معناه صار التفخيم مضاعف لهذا القول وشدة هذا وإنكار هذا القول. تفخيم مضاعف صار. صح. ضميرين شأن. نعم. بينما لو قلنا وإن سفيهنا كان يقول، ما فيها على ضمير، ما فيها ضمير شأن أصلا. لو مثل ما تفضلت أنت بالسؤال أيضا ما راح يصير فيها. طب وأنا ممكن أقول، يعني تسمح لي نتعلم منكم، يعني ممكن أقول وأنه كان سفيهنا يقول على الله شططا. هو أنه كان سفيهنا يقول على الله شططا. لا بأس، لا بأس، لا بأس. كان سفيهنا، كيف نعرف سفيهنا؟ اسم كان. صح ولا لا؟ صح. إذا ما راح يكون فيها إلا ضمير شأن واحد. صحيح. ذاك أقوى بها ضمير شأن. لا تزال الآية أقوى. لا تزال الآية أقوى. طب نقول مثلا احتمال ثالث، تسمح لنا؟ يعني وأنه كان على الله يقول سفيهنا شططا. وأنه كان على الله يقول سفيهنا شططا. هذا أيضا التعبير يعني فيه نظر حقيقة. من أي وجه؟ من أي وجه؟ قدمت الجار والمجرور على يقول. سليم. يفيد التخصيص هذا. نعم. تخصيص يفيد. يعني يقول على الله، لا يقول على غيره شططا خاصة. أيوة. على الله يقول، هذا تخصيص. يعني هو سفيه، لما سفيه فقط يقول على الله شطط. هذا غير سفيه، إذا مو سفيه هذا. سفيه يقول شطط في كل مناسبة. الله أكبر. طبعا. يعني تقديم الجر والمجرور على الله راح يفيد الحصر. لله، على الله تحديدا. حصرا. وما يكون سفيها صحيح. ولا يقول في غيره. بخص أحد محددا. إذا لا يكون سفيها. عجيب. طبعا. سبحان الله. سبحان الله. إذا وضع الجر والمجرور في الآية الكريمة أساسا هكذا مكانه. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. ويقول على الله أما غيره قطعا يقوله، بس هو لم يحصل الشطط فيه. والسفيه. سبحان الله. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. يعني هو اجتمع في هذا التعبير من أوصاف السوء الكثير. نعم. أولا القائل سفيه. نعم. مو هكذا؟ سفيه. نعم. ثم أضاف السفيه إلى ضمير المتكلمين. سفيه هنا. يعني أن هذا مع شخص معروف بالسفة. نعم. مو هكذا؟ نعم. شخص معروف بالسفة. نعم. مشهور به. سفيه هنا. صحيح. وبعدين ضمير الشأن المتصل بأنه، وضمير الشأن المستتر فيه كان. صحيح. وبعدين هذا سفيه كان يقول، كان هذا تعبير كان يقول يفيد الاستمرار بالقول، لم يقل مرة واحدة. كان يقول. وأنه قال سفيهنا على الله. الله. لا طبعا كان يقول مستمر. هل يفهم أن القول ما زال مستمرا حتى الآن؟ هم في مجتمعهم يكثرون القول هذا، يعني يقولون دائما موجود في هم عندما ذكروا كان هذا القول يقال يكرر. لأن المضارع يدل على التجدد والاستمرار. طبعا إذا وقع خبر اللي كان.
إذا وقع لخبر الكان يسموه استمرار أو اعتياد. إذن هو له ضابط أيضا. طبعا كان يفعل. نعم طبعا. نعم جميل. ومو فقط هذا، جاء بالمصدر شططا. نعم كان شطط مصدر. وشطط أيضا هذا كان يقول على الله شططا، يعني جعل القول هو شطط بعينه، وصف بالمصدر. هذا أقوى. هذا أقوى في رسوخ وتعب. يعني في هذه العبارة أكثر من 6 مبالغات في هذه العبارة. يعني ضمير الشأن في أنه وكان، يعني وإضافة سفيهنا. نعم. كان يقول باستمرار. نعم. والمضارع معناه تجد الاستمرار. وبعدين شطط بالتعبير بالمصدر في حد ذاته.